чужому полі прийдуть з України. السلام عليكم يا أصدقائي، أهلا وسهلا على قناة يوتيوب. تحياتي من بافالو US. أنا أريد بأن نناقش اليوم موضوع حساسي جدا. أكيد هذا علاقات أوكرانية إسرائيلية وأيضا علاقات أوكرانية مع فلسطين. كثير من العرب يكتبون تعليقات بأنهم يدعمون روسيا لأن أوكرانيا تدعم إسرائيل، بأن أوكرانيا مع إسرائيل والخ. أكيد يا أصدقائي هذا هو. لنتذكر بأن حتى في بداية الحرب إسرائيل دعمت روسيا. نتنياهو قال لأوكرانيا تجلس على طاولة مفاوضات مع روسيا بأن الحرب هي ليس حل الوسط. نفس الشيء نحن نقول اليوم لنتنياهو ولحكومة إسرائيلية تجلس على طاولة مفاوضات. أصدقائي جدير بالذكر عندما روسيا هاجمت أوكرانيا أغلبية ساحقة من الدول العربية وخاصة فلسطين دعمت روسيا، ولكن ليست أوكرانيا، على الرغم بأن روسيا نازية، بأن على الرغم بأن في أيام الأولى حتى في أيام الأولى روسيا قصفت مدن أوكرانية بقنابل موجهة ثقيلة. روسيا بصفة عامة هي دمرت أكثر من 20 مدينة، قتلت أكثر من 60,000 مدني، حصلت ضحايا بين جرحى أكثر من 70,000. يعني على الرغم من ذلك للأسف الشديد العرب يدعمون روسيا التي قاتلت 200,000 مدني في تشيتشنيا مسلمين، روسيا التي قاتلت أكثر من 400 سوري في الحلب وفقا للكلمات السوريين، روسيا التي قاتلت ملايين أفغان في أفغانستان أيضا مسلمين. ولكن على الرغم من ذلك نحن نشاهد بأن العرب على كل حال هم يحبون روسيا، وهذا على الرغم بأن كل نخبة سياسية روسية ونخبة أيضا عسكرية روسية إنهم يهود ليسوا روس. حتى لدي لافروف وزير خارجية روسي أحفاده مع جواز سفر إسرائيلي. والله يا أصدقائي هذا معروف، افتحوا إنترنت وتشوف هذا. جدير بذكر بأن أوكرانيا هي دائما دعمت فلسطين، بأن أكثر من 15 سنة توجد في أوكرانيا سفارة فلسطين، ليست بعثة ولكن سفارة فلسطين موجودة. في آن واحد أكيد معروف بأن رئيس أوكراني هو يهودي، ولكن هذا لا يعني بأنه رئيس دولة إسرائيلية. بالمناسبة اتهموا إسرائيليين زيلينسكي رئيس أوكرانيا بأنه يدعم العرب وبأنه ضد إسرائيل على الرغم بأنه يهودي. فأفاد السيد زيلينسكي للإسرائيليين بأنه أولا أوكراني، بأنه هو رئيس أوكرانيا وهو يهتم بمصالح أوكرانيا ولكن ليس بمصالح إسرائيل. إن إسرائيل دائما سوف تدعم روسيا لأن علاقات متينة بين بلدين، لأن نخبة سياسية وعسكرية روسية يهودية من يهود، لأن عدد ضخم من اليهود هاجروا من روسيا إلى إسرائيل في التسعينات في 2000. نعم هاجروا من أوكرانيا أيضا ولكن من روسيا أكثر. يعني ممكن نقول بكل وضوح بأن علاقات روسية وأكيد إسرائيلية هي متينة، بيزنس، علاقات جيدة. بصراحة أيضا أوجه هذه الرسالة إلى العراقيين. بعض الشباب من العراق يكتبون بأنهم يدعمون روسيا وضد أوكرانيا لأن أوكرانيا دخلت في حلف غربي لهجوم العراق. جدير بذكر بأن عموما كانوا جنود أوكران من المهندسين. بعد سنة ونصف أوكرانيا خرجت من هذا الحلف. أوكرانيا شيدت وبنت حوالي 13 المدرسة في العراق وبنت طرق. ولكن جدير بالذكر يا شباب بأن لماذا أمريكا هاجمت العراق؟ لأن روسيا خانت مصالح
العراق هناك في العراق. أنا أتذكر هذا جيدا لأن في نهاية سنة 2022 أنا كنت في سنة 2002 معذرة، أنا كنت في بغداد. أنا أتذكر مزاج شباب عراقيين حول خيانة روسيا. لا توجد معلومات حول الحرب في فلسطين. عموما هذا دعاية موجودة هنا، دعاية إسرائيلية، مثل توجد دعاية مكرفة روسية في قنوات العربية في دول العربية بأن روسيا هاجمت أوكرانيا لدفاع عن نفسها. والله هذا أكيد هو. كيف ممكن بلد صغيرة مثل أوكرانيا تهدد لأكبر جيش في العالم، تهدد لبلد التي تملك ترسانة نووية، أكبر واحدة ترسانة نووية في العالم؟ أكيد هذا هو. حول موضوع الناتو، والله هذا مستحيل. كيف أوكرانيا هي حتى ليست مرشحة انضمام إلى الناتو؟ إذا روسيا هاجمت أوكرانيا بسبب ناتو، لماذا روسيا لم تهاجم فنلندا التي دخلت في ناتو منذ سنة؟ بأن حدود فنلندية روسية أطول من حدود أوكرانية روسية. مسافة بين سان بطرسبرغ وفنلندا حوالي 150 كيلومتر. وجدير بالذكر بأن اليوم روسيا انسحبت قواتها من محافظة سان بطرسبرغ وأرسلت جنودها من هذه المنطقة إلى أوكرانيا. هذا يعني بأن روسيا لا تخاف ناتو، بالعكس. أشكركم على تعليقاتكم. اشترك في قناة يوتيوب. دائما معكم فلاديمير شماكوف يا أصدقائي.